خاصك تكون ولد الناس، خاصك تكون كتبغي داكشي اللي كتعمل وضابط داكشي اللي كتعمل، ماشي غير واخد الكرتونه وما تجي تخدم، هذيك ما غتخدمش اكيد. mais اذا كنتي كتقرا وعارف راسك شنو كتعمل وكتبغي ال domaine ديالك، c'est sûr غادي تلقى ان شاء الله. كاينه فرص بزاف، وانا بيدي صراحة الله جبرت فرص، ولكن كان المشكل هو انه باقي ما عنديش l'expérience الكافيه. باقي ما جاوني فرص وانا باقي ما عنديش الدبلوم، وجاوني فرص وانا عندي الدبلوم mais ما عنديش l'expérience. بالنسبة لي صراحة الله، الا كنتي عندك expérience، كتعرف راسك شنو كتعمل، كتبغي داكشي اللي كتعمل، c'est sûr ان شاء الله غادي تلقى، كاينه فرص. oui، دفعت les stages صراحة الله، حيت انا باقا كنفتقر l'expérience، donc باغية حتى نحتك بالخدمة وال terrain عاد ندخل نخدم ان شاء الله. خدامه وكنقرا، mais خاصك تكون كتشوف من فوق، يعني ماشي تدخل تبقى، وخاصك تصبر bien sûr، خاصك تصبر باش تقرا وتخدم وتزيد قدام وكتقلب على اي فرصه. اما اذا كنتي غادي تدخل وتنسى راسك، oui، ديك الساعات غادي تبقى في ديك ال salaire وفي ديك البلاصه. انا بيدي خدمت في société d'industrie، صراحة الله تعلمت منها لانه كتعلم الصبر، كتعلم تتعامل مع الخدمه، مع الناس، مع البيئة ديال العمل، كتكتسب المناعة كيف كنقولوا، وحتى هذه expérience. mais راه تقدر، الا كنتي كتقدر تصبر راه تقدر تزيد القدام، اي خاصك تكون خدام وكتقرا وكتقلب على l'opportunité.